معكم فنفوز فوزا عظيم. وخلت منازلهم فهي بعدهم قفرا وما فيها سوى الأوتاد. تأوي الوحوش بها فسرب رايحون بفناء ساحتها وسرب غاية وقفت بها وقوف مولهين ولمهجتي بالوجد قد حزنا أبكي بها طورا لفرط صبابتي وأصيح فيها تارة وأنايا يا دار أين مضى ذوق أمالهم بعد الترحل عنك يوم معايا يا دار قد ذكرتني بعراصك القفراء عراص بني النبي هادي لما نأى عنها ابن بيت محمد بالأهل والأصحاب والأولاد مذ كاتبوه بنو الشقائق ديم فليس سواك نعرف من إمام هادي لكنهم مذ جاءهم غدروا به واستقبلوه في ربا وصعاد تبا لهم من أمتين لم يحفظوا عهد النبي بآله الأمجاد قد شتتوهم بين مأسور
ومنحور ومسموم بسوم عنادي هذا بسام الله وذا ياك بطيبة وبطوس ذاك وذاك في بغداد ومرادي وضعوا على جسر الرصافة نعشه وعلى يهنادى بالهوان منادي والسند فوق جنازته يحوم ونادى عليه بلفظ يوم امام الروافض مات اليوم وداعا كما ينادى المنادي فإنما يا مصيبته قد أقعدت كل قايا يا قطع الرشيد عليه فرض صلاته لماذا صدر الرشيد هذا الأمر الإجرامي في حق الإمام موسى بن جعفر صلوات الله وسلامه عليه؟ أمر جلاوزته وزبانيته وجنده وشرطته على أن يلقوا القبض على الإمام موسى بن جعفر عليه أفضل الصلاة والسلام، وهو آنذاك عند قبر جده رسول الله صلى الله عليه وآله يصلي. كان مشغولا بالصلاة، مو مشغول بمؤامرة، مو مشغول بالشيء الذي يعوق الرشيد عن خلافته أو يصده عن إمارته وزعامته، وإنما كان مشغول بطاعة الله تبارك وتعالى. التفت إليهم قال ائتوني بموسى بن جعفر على الحالة التي تجدونه بها، بأي حالة تشوفوه جيبوه، وهو الآن عند قبر جده رسول الله صلى الله عليه وآله. فجاء إليه جلاوزة وزبانية هارون ألقوا القبر على الإمام سلام الله عليه وكان في حالة الصلاة، فجروه وعتلوه وهو في حالة الصلاة، وجاءوا به إلى الرشيد عليه اللعنة وأودعه تلك السجون وتلك القيود وتلك الأغلال. ما هو ذنب الإمام عليه أفضل الصلاة والسلام الذي استحق عليه هذه العقوبة الصارمة واستحق به هذا التنكيل وهذا التعذيب وتلك السجون وتلك الأغلال وتلك القيود وذلك السب والشتم والتهجم والتهكم؟ لأنه كان رادعا له، لأنه كان زاجرا له، لأنه كان آمرا له، رادعا له عن منكره وعن غيه وعن ضلاله وعن ظلمه وإلحاده وزندقته. فقط المعارضة اللي كانت للإمام عليه أفضل الصلاة والسلام هذه، لأن الإمام موسى بن جعفر سلام الله عليه ما كان يغض النظر عن الحق والحقيقة. الإمام موسى بن جعفر ما يمكن على أن يغمض الجفون على الظلم وعلى الاستبداد. الإمام موسى بن جعفر إذا رأى الحق لا بد وأن يصدع به أهل الباطل، إذا رأى ظلما لا بد وأن يستنكره، لأن إذا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يستحق عقوبة الباري جل وعلا. يتصور الإنسان أنه إذا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يسلم من عقوبة الباري. بعض الأفراد يترك الأمر بالمعروف ويترك النهي عن المنكر خوفا من الناس، يقول أخاف أأمر بالمعروف
وأنهى عن المنكر ينقطع رزقي وأنا على كل حال محشور مع العالم، وكذلك كسبي وياهم، عملي وياهم، دائما أوقات مماشاتي، مساورتي، مجالستي، حشري ونشري معهم. فما يمكن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر معناها أنه أقاطع الناس، لكن ما يدري على أنه لما قاطع الناس الله جل وعلا يقوي العلاقة معه، لكن ما يعتقد بالله جل وعلا، مو مؤمن بالباري تمام الإيمان، مؤمن بلسانه دون جنانه، يعني مؤمن باللسان بالأقوال دون الأعمال. فقسم من الناس يتصور على أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هذا يقطع رزقه، وقسم منهم يتصور على أن لا يقضى على عمره، يخاف من القتل أو يخاف من السحل أو يخاف من السلب والنهب، مع العلم لا، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالعكس يطيلان العمر ويزيدان في الرزق. أنت أؤمر بالمعروف وانهى عن المنكر، الله جل وعلا يزيد في رزقك ويطيل في عمرك، ولا إلهن كل تأثير على قطع الرزق وعلى بتر العمر، بل بالعكس قال صلى الله عليه وآله إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لا يقطعان الرزق ولا ينقصان العمر. عمرك ذاك العمر اللي مقدر إلك، ورزقك ذاك الرزق اللي مقدر إلك، لا بد وأن يأتي إليك، وعمرك لا بد وأن تستوفيه تماما وكمالا، عند ذاك تموت. وإلا البشر ما يتمكن يأثر على عمرك قيس شعرة أبد، ولا يتمكن على أن يأثر على خردلة من رزقك، حبة خردل شنو ما يتمكن عليها البشر، لأن رزقك وعمرك بيد الباري. أما الله جل وعلا يقول في كتابه المجيد وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. وهكذا سائر الروايات بعد الآيات المحكمة تنبئنا وتدلنا دلالة واضحة على أن العمر والرزق بيد الباري سبحانه وتعالى، فلا نترك الأمر بالمعروف ولا نترك النهي عن المنكر. وإذا تركناهما يعني تركنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أثرنا على أنفسنا، فيما إذا نزل البلاء أعاذنا الله منه لا بد وأن يعم مجموعة العالم، النزيه وغير النزيه، المجرم وكذلك البريء، على حد سواء أمام قانون الباري جل وعلا. كما وأن سائر الأمم الذين سلفوا والذين كانوا قبل النبي وبعد النبي استحقوا العقوبة الصارمة من الباري جل وعلا بواسطة تركهم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وقد مر على مسامع الجميع الحديث المشهور: فإذا ترك الناس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ولم يتواصلوا، لا أنت أمرت بالمعروف ولا أنا ولا زيد ولا عمرو، ولا نهيت ولا أنا ولا أنت ولا سائر أفراد العالم، ما نهينا عن المنكر وإنما غضضنا النظر وسكتنا. يقول صلى الله عليه وآله: إذا ترك الناس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ولم يتواصلوا، ما واحد وصل الآخر، وإنما أصبح التقاطع والتدابر والتنافر ما بين مجموعة البشر، ما بين مجموعة الناس، ما واحد يصلح الآخر، ما واحد يوجه الآخر، وإنما يسود التقاطع والتدابر والتنافر والتطاحن والتشاحن ما بين مجموعة الناس. شو يستحقون من الباري جل وعلا؟ ولم يتواصلوا نزعت منهم البركات أو رفعت منهم البركات. والأصح الأول يعني البركة تنزع، وقد فسرت أيضا لكم معنى البركة شنو. رفع البركة نزع البركة مو المراد به فقط بركة الرزق، بركة المواد الغذائية، هذا اللي يتبادر إلى ذهننا القاصر، لكن لا، في عين الواقع والحقيقة المراد أنواع البركات، مختلف البركات، أقسام البركات، كلها يرفعها الله جل وعلا، كلها ينتزعها الباري جل وعلا. بركة الرزق، بركة العمر، السلام عليكم، بركة العقل، بركة الشعور، بركة العافية، بركة العلم،
سائر البركة، بركة الأولاد، بركة الطاعة والعبادة، مختلف البركات تنزع وترفع من الإنسان إذا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. مو يتصور الإنسان بس البركة يعني من المواد الغذائية، من الأطعمة، من المآكل والمشارب. نزعت منهم البركات وسلط بعضهم على بعض، ولم يكن لهم ناصر في السماء ولا في الأرض، بحيث ذاك الوقت كلما تدعو الله جل وعلا بأن ينصرك، بأن يعينك، بأن يمدك بناصر، بمعين، بمؤازر، بظهير، ما ترى ناصرا ولا معينا أبدا. لا نصرة تأتيك من قبل السماء ولا نصرة تأتيك من قبل الأرض. وكما شاهدت في تلك الأيام السود، في أيام السرطان الأحمر، شاهدت لما أنزل الله جل وعلا العقوبة الصارمة بعامة العباد. تتصور على أن ذول الأفراد الذين قاموا بتلك الأعمال المخزية، بتلك الأعمال البشعة، بتلك الأعمال الوحشية، تتصور على أن هؤلاء من تلقاء أنفسهم؟ كلا، وإنما هو إيعاز من الله جل وعلا، وإنما هي إرادة من الباري، لأن العالم استحق العقوبة، استحق العذاب، استحق التنكيل. مختلف العالم عذبوا والعياذ بالله، عمهم العذاب، البريء والمجرم كلهم كانوا على حد سواء في التعذيب والتنكيل. لماذا؟ لأن تركنا طوال 40 عام أو أكثر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وشاهدت في ذلك الوقت لا الباري جل وعلا أغاثت ولا السلطة أغاثت. لا نصر جاءتنا من قبل السماء ولا نصر جاءتنا من قبل الأرض، وإنما سلطة الأرض توعز أيضا وتؤيد وتؤكد، الشعب يؤدب الشعب. هذا موقف السلطة آنذاك. والكلمة كانت مدوية يسمعها كل مستيقظ وكل منتبه وكل نائم، حتى النائم أيضا متوعيه. الشعب يؤدب الشعب. إذا كنت ترجو الرحمة من الأرض فهذه رحمة الأرض. وأما السماء فقد منعت رحمتها. لماذا؟ لأن العالم كان مستحقا للعقوبة. فلا يكون الإنسان يوم من الأيام يغض النظر عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ذاك في سبيل ولده، وذاك في سبيل ابنته، وذاك في سبيل زوجته، وذاك في سبيل أبيه، وذاك في سبيل تجارته، وذاك في سبيل أمواله، وفي سبيل دكانه، أو في سبيل داره، أو في سبيل أراضيه. الباري جل وعلا رد على هكذا أناس بقوله عندما كان يخاطب النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم ويقول له: يا محمد قل لهذه الأمة الإسلامية، قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. يعني شنو أمره؟ ينزل علينا المن والسلوى؟ ينزل علينا الخيرات والبركات من السماء؟ لا، ينزل علينا العقوبات، يحل بنا العذاب الأليم والنكال الشديد. معنى ذلك يعني يا محمد كما وأنهم يغضبون لأجل أولادهم ولأجل أزواجهم ولأجل أملاكهم ولأجل أراضيهم ولأجل ممتلكاتهم، فيما إذا تجاسر أحد على أبنائهم أو آبائهم أو إخوانهم أو أزواجهم أو عشيرتهم أو مساكنهم وما مثل ذلك، كيف يغضبون؟ كيف يملؤون الدنيا عجيجا وصياح؟ فمن الضروري على أن يغضبوا لله جل وعلا وأن يرضوا لله.
فالإمام موسى بن جعفر الغرض صلوات الله وسلامه عليه إنما كان معارضا للرشيد عليه اللعنة وسوء العذاب لأجل هذا المعنى، يعني لأجل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لأن يرى ذلك الزعيم وهو زعيم الأمة الإسلامية اللي يخاطب السحابة ويقول لها أينما تمطرين كما مر فأنت في ملكي، شاف طاغي جبار عنيد، فمن الضروري أن يقف أمامه، من الضروري أن يحد من نشاط غضبه ومن نشاط ظلمه واستهتاره واستبداده، ما يمكن يخليه نفسه، لأن إذا خلاه نفسه وإذا عالم من أوله إلى آخره تحت سلطته وتحت سيطرته يؤول مآلها إلى دمار، إلى سفك دمائهم وإلى نهب أموالهم وإلى هتك نواميسهم. إذا أراد الإمام يغض النظر وسائر المسلمين يغضون النظر فمعناه يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. فالزعيم وكذلك الملك وكذلك السلطان والخليفة في كل عصر وفي كل زمن لا بد له من موجه، لا بد له من واعظ، لا بد له من مذكر يذكره بأيام الله، يذكره بعقوبة الباري جل وعلا. لأن إذا أراد الإمام يهمل معناه أنه أهمل الأمة الإسلامية من أولها لآخرها، لأن دماء الأمة الإسلامية مسلمة بيده، نفوس العالم من أولها لآخرها في قبضته، بمجرد أن يصدر أمرا إجراميا أمرا دكتاتوريا وإذا تشوف العالم الإسلامي من أوله إلى آخره راح. فالإمام ما يتمكن يترك الرشيد، ما يتمكن ما يقابله، ما يتمكن ما يصدعه بالحق والحقيقة. لكنه ما كان منصف. الرشيد لو كان منصفا لاستجاب للإمام دعوته، لعرف بأنه ناصح إله. شوف ذاك عمر بن عبد العزيز لما كانت عنده في الشمة، لما كانت عنده ذرة من العدل، فالقليل من العدل كان عنده، عندما يدخل عليه الإمام محمد بن علي الباقر هو يلتفت للإمام، والإمام ما دخل إلا لأجل موعظة، إلا لأجل الإرشاد، إلا لأجل التوجيه، لأن يشوف عالم إسلامي من أوله إلى آخره مسلم بيده. فإذا أراد يخليه نفسه من الممكن على أنه يستولي على الأمة الإسلامية ويفعل ما يشاء بلا معارض. فالإمام يقول لا بد للخليفة للسلطان من موجه، يكون يوجهوه، يكون يوعظوه. فيدخل الإمام محمد بن علي الباقر شيء بشيء يذكر على عمر بن عبد العزيز لما كان عنده شيء من العدل، مو كان متعري ومتخلي من العدل والعدالة إلى الآخر، لا كان عنده مثقال ذرة من الإسلام، من الإيمان ومن العدالة. فقال عظني يا ابن رسول الله. التفت إليه الإمام سلام الله عليه قال يا ابن عبد العزيز، أريد أن تتخذ وأن تجعل كبير رعيتك أبا وأوسطهم أخا وأصغرهم ولدا، فبر أباك وصل أخاك وارحم ولدك. يقول لمجموعة هذا الشعب من أوله إلى آخره يلزم على أن تنظر لهم هكذا نظرة. إذا كان فيهم رجال كبار يكون تعاين ذول الرجال الكبار وتعدهم بمقام أبو إلك، مقام آبائك ذولا. وإذا كانوا لا أفراد اللي يماثلوك ويناظروك بالسن، يعني عمرهم تقريبا مثلا 35 أو 40 سنة وأنت عمرك كذلك، ذولا تعتبرهم إخوة إلك. والصغار تعتبرهم ذولا أبناء لك. فكما وأنك إذا كنت ولدا بارا لا بد وأن تبر أباك. فلما كان مجموعة الشعب منهم آباء وإخوان وأبناء، فمن الضروري على أن تعطف على أبيك وأن تبر أباك وأن ترحم أخاك وأن تصل أخاك وأن ترحم أولادك. يمكن الولد يقتل أبوه؟ لا، ما يمكن. فأنت ما يكون تقتل أي واحد منهم، وإنما يلزم أن تبرهم. وكذلك أيضا يمكن على أن تقتل أخوك؟ ما يمكن، وإنما يلزم على أن تصل أخاك. وهكذا أيضا بقية الأفراد ولاة الصغار تجعلهم مقام أولادك. فاللي مقام أولادك شو تسوي لهم؟ تقتل أولادك؟ ما تقتلهم، وإنما توجههم، تعلمهم، ترشدهم، تهذبهم، تأدبهم.
لأن الإنسان إلى قابلية لأن يهذب، قابلية التهذيب وقابلية التأديب موجودة عنده. لو لم تكن هكذا قابلية موجودة عند كل إنسان لما أمثل الباري جل وعلا أنبياء ومرسلين وموجهين وواعظين ومرشدين للعالم، لكن عرف الباري جل وعلا بأن البشر إلى قابلية الرقي، إلى قابلية التقدم، إلى قابلية التمدن، إلى قابلية التطور، إلى قابلية التعلم والتفهم، يمكن على أن يفهم ويعلم ويوجه. هذا الإمام موسى بن جعفر صلوات الله وسلامه عليه كيف كان يوجه الناس في عصره وفي زمانه، ولعل مر على مسامع الكثير من آيات الإمام موسى بن جعفر عليه أفضل الصلاة والسلام التي تدل دلالة واضحة على رحمته وشفقته وعطفه وحنانه بهذه الأمة الإسلامية وغير الأمة الإسلامية. منها قضية ذلك العمري الذي كان ينتقص الإمام، كان يقف على قارعة طريق الإمام موسى بن جعفر سلام الله عليه ليكون في صدد أذيته، هذا الغرض اللي عنده. ومع ذلك الإمام عليه أفضل الصلاة والسلام عندما كان يسمع السب والشتم والتهجم والتهكم من ذلك الشاب العمري ما كان يتقدم إلى بسوء ومكروه أبد. زيادة على ذلك كله الأصحاب قالوا له يا ابن رسول الله دعنا نبطش بهذا، خلينا نبطش به، خلينا نقتله. الإمام عليه أفضل الصلاة والسلام قال لا، القتل لا مدار عليه، يمكن طفل من الأطفال خادمكم ابني وهو أصغر الأولاد مثلا سنا من الممكن أن أعطيه مسدس بعدما أمرنا وأعلمه، يمكن أن يقتل أعظم شخصية من شخصيات الناس، لكن هذا على كل حال مو عمل حسن، مو عمل مرضي، وإنما الرجل كل الرجل الذي يوجه، الرجل كل الرجل الذي يهذب ويؤدب، مو الذي يقتل. لاحظ الإسلام كيف جاء موجها للعالم، موجها للبشر، موجها للناس، اللي الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم مع الأمة الإسلامية منذ أن بعث نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام إلى أن مات النبي، مجموعة الأفراد اللي يقتلوهم المسلمين من المجرمين من المشركين الكفر عبارة عن 1400 نفر. الحروب الدامية اللي تسمع بيها حرب بدر وأحد وحنين والأحزاب والخندق وما مات ذلك، مطلق الحروب عبارة عن 1400. ولو حققت أيضا في التاريخ تشوف ذول الأفراد اللي قتلهم النبي كانوا عبارة عن لصوص قطاع الطريق مرهبين للعالم، كانوا مفسدين، كانوا مثيرين للفتن ما بين العالم، يعني عالم النوع الإنساني، وإنما قضى عليهم رسول الله صلى الله عليه وآله لمصلحة البشر أيضا، لمصلحة النوع الإنساني، مو فقط لأجل مصلحة الدين فحسب. فالإمام موسى بن جعفر سلام الله عليه لما قال له بعض الأصحاب يا ابن رسول الله دعنا نبطش بهذا، دعنا نقتل هذا الرجل، هذا الشاب العمري اللي يتهجم ويتقدم إليك بالسب والشتم، قال لا، أنا أعرف وأعلم منكم بأمره، أنا أعرف شلون أوجهه، أعرف شلون أنصحه وشلون أهذبه وأأدبه كما يريد الله جل وعلا، دعوه خلوه على حاله. ثم سأل عنا الإمام عليه أفضل الصلاة والسلام، قال هذا الشاب في أي مكان يشتغل؟ قال له يا ابن رسول الله يشتغل في المكان الفلاني في البستان الفلانية. ذهب الإمام إلى داره موجز القصة والقضية هذا، ركب على حمار الله وأخذ معه سرة من الأموال وجاء إلى بستان ذلك الشخص، إلى مزرعة ذلك الشخص، حتى إذا أوصل الإمام نفسه إليه بعد اللثية والتي القصة هي أشهر من أن تذكر وأعرف من أن تعرف، ما أريد أن أطيل المقام بذكرها. أوصل الإمام نفسه إليه، التفت إليه قال كم غرمت في زرعك هذا؟ ايش كثر اخترت على هذا الزرع حتى حصل وحتى نشأ؟ قال غرمت عليه تقريبا 200 دينار، اخترت عليه 200 دينار. قال وكم ترجو أن تصيب؟ ايش كثر تأمل من الله جل وعلا أن تحصل ناتج، تحصل منفعة وربح من هذا الزرع؟ قال أرجو أن أحصل 200 دينار.
التفت الإمام سلام الله عليه إليه وقدم إليه صرة فيها 400 دينار. وقد بينت صباحا أيضا في بعض مجالس الصبح لو سئل الإمام من أين لك هذا يعني هذا المال لأجاب الإمام بالجواب الذي أجبتك به صباحا أيضا. الغرض قال زرعك على حاله والله جل وعلا يرزقك. وناوله الإمام تلك الصرة لأن الإمام سلام الله عليه عرف على أن هذا الشخص يحتاج إلى مادة فأصلحه من جهة المادة. يحتاج إلى مال وجهه بالمال. واحد يوجه بإيش؟ بالأخلاق. واحد يوجه بإنزال عقوبة به لا أن يقضى عليه. فهكذا الراعي يلزم أن يكون بالنسبة إلى رعيته. فغرضنا الإمام موسى بن جعفر إنما كان موجها للرشيد، والرشيد يأبى أن يوجهه أحد، الرشيد يأبى أن يعلمه أحد، الرشيد لا يرضى بأن يعارضه أحد في سياسته الاستبدادية أو أن يعارضه في أحكامه الجائرة الكافرة. فإذا عارضه أحد معناه استوجب السجن والحبس والقيود والأغلال، استحق إنزال العقوبة من الرشيد. أي شخص الذي يعارض سياسة الرشيد لا أرشد الله أمره، كما فعل ذلك بإمامنا موسى بن جعفر سلام الله عليه عندما كان يوجهه، عندما كان يعارضه في أحكامه الجائرة الظالمة، أنزل به تلك العقوبة الصارمة، جعل ينقله من سجن إلى سجن ومن حبس إلى حبس. وآخر حبس الذي حبس فيه الإمام سلام الله عليه هو حبس السندي ابن شاهد. وقد مر ذكر الحبوس الثلاث التي مرت على مسامعه في جميع المجالس هذا اليوم، وكل سجن كان يبقى فيه الإمام مدة سنة كاملة. عندما يطلع الرشيد ويعلم بأن ذلك السجان لم يضيق على الإمام ولم يعذب الإمام ولم ينزل العقوبة الصارمة بالإمام، كان ينقله من ذلك السجن إلى سجن آخر، وهكذا حتى نقله إلى سجن السندي. والسندي كان مجوسيا في الأصل فظا غليظ القلب، كأن الله لم يجعل في قلبه من الرحمة شيء. كيف عامل الإمام؟ عامله معاملة سيئة، حبسه في سرداب يعبر عنه بالطامورة تحت الأرض لا يميز بها الليل من النهار، وكل اللعين به شخصا يراقب له أوقات الصلاة. وإذا أراد الإمام أن يخرج من تلك الطامورة ليستنشق الهواء في أيام الحر، عندما يضيق نفسه، عندما يضيق صدره، عندما تستولي عليه الهموم والغموم، فكان يريد أن يروح عن نفسه عن خاطره، يأتي إليه السندي فيرده إلى السجن بالجبر والقهر والسب والشتم، بعدما يتجاسر على الإمام سلام الله عليه بما لا يطيق لسان بيانه. ولم يزل إمامنا موسى بن جعفر سلام الله على معذبا في تلك الطامورة في ذلك السجن المظلم، كما تقرأ في زيارته المعذب في قعر السجون وظلم المطامع، إلى أن جاء الأمر فيه من الرشيد بأن اقتل موسى بن جعفر. كتب الرشيد إلى السندي هكذا كتاب وأمره بهكذا أمر، فامتثل اللعين وأمر الرشيد، فدس إليه السم في رطاب، وقضى إمامنا نحبه مسموما مظلوما. ويعني عضوب حبسه وحدده وذيش الأغلال، دس له برطب سم قاطع وشتايا لك البعض ومن نال ما حسبكم قال نلتم ما تقصدون. بقي الإمام سلام الله عليه 3 أيام
وإن بينت هذا الأمر بصورة تفصيلية لكن على نحو الإيجاز. بقي الإمام 3 أيام، مو على الجسر لا، وإنما في أمكنة متعددة. أول مقام وأول مكان وموضع اللي خلوا فيه نعش الإمام سلام الله عليه هو السجن، مو السجن هذا اللي ذكرت إلك وهو عبارة عن الطامورة، عبارة عن السرداب، لا. انظر إلى تلك السياسة الملتوية، إلى تلك السياسة الماكرة الخادعة. جعل الإمام سلام الله عليه في حجرة نزيهة نظيفة مؤسسة بجميع ما يحتاج إليه الإنسان. أخرج الإمام موسى بن جعفر السندي، طلع الإمام من تلك الطامورة لأن يريد على أن يشهد العالم على أن موسى بن جعفر موسع عليه غير مضيق ومرفع عليه، وجميع ما يحتاج هو بين يديه. يريد على أن يثبت للعالم. شوف الخداع، شوف المكر، الحيلة. فأخرج الإمام من تلك الطامورة وجاء به إلى حجرة مؤسسة على أحسن ما يرام. لما لاحظ الإمام سلام الله عليه وقد تمكن منه السم، يعني السم استولى على جسمه، استولى على بدنه، وكاد أن يقضي عليه. بعث على رجالات الشيعة وكان عددهم عبارة عن 70 نفر، ذول اللي كان يعرفهم السندي. هذا من بعد التحسس والتجسس على شيعة الإمام. أول ما عثر على رجلين، والرجلين جاءوا ب3، والثلاث جاءوا ب5، وهكذا الخمس جاءوا ب6، وهلم جرا حتى جاء بالأول والآخر، وهم عبارة عن 70 نفر. أتعرفون هذا الشخص؟ بلى. من هو؟ موسى بن جعفر. هل ترون فيه ضربة سيف، طعنة رمح، رمية سهم، خنق أو غير ذلك أو غرق؟ كلا. اشهدوا بأن موسى بن جعفر موسع عليه ومرفه وغير مضيق عليه، وأنه هو يموت حتف أنفه. شهدوا ذول المساكين، سلطة آثمة، سلطة مجرمة، من ذي يتمكن ما يشهد بذاك الوقت، ولا سيما في هكذا موقف. فشهدوا الأول والآخر وخرجوا. دعا لجنة طبية أيضا، فجاءت اللجنة الطبية للفحص على جسم الإمام سلام الله عليه حتى يرفعون تقارير بأن الإمام موسى بن جعفر مات حتف أنفه. الأطباء هم لما فحصوا جسم الإمام عرفوا على أن الإمام مسموم، ولكن من الذي يتمكن أن يصرح بكلمة الحق؟ والمنادي ينادي من ذلك اليوم: يا قوم لا تتكلموا إن الكلام محرم، ناموا ولا تستيقظوا، ما فاز إلا النوم. كلمة الباطل لا بد وأن تدوي، وكلمة الحق لا بد وأن تكتم وتستر وتخفى. عند من؟ عند ضعفاء الإيمان. وإلا قوي الإيمان لا بد أن يصرح بكلمة الحق ويخمد صوت الباطل. يا قوم إن تتكلموا بحقوقكم تتنعموا، وأرى السكوت يضيعها، إن الحقوق لها فم. لكن ذول أطباء جبناء، وشيعة أيضا كانوا ذاك العصر جبناء، وإلا لصرحوا بكلمة الحق لو لم يكونوا كذلك. والأطباء يلزم على أن يصرحوا بكلمة الحق ولو أدت إلى إزهاق نفوسهم. الساكت عن الحق شيطان أخرس. لكن الأطباء المجرمين آنذاك كتبوا التقارير على أن موسى بن جعفر سلام الله عليه غير مسموم غير مقتول. والإمام مع ذلك كله أمام تلك الجماهير اللي كانت حاضرة عند بالحجرة رفع يده الكريمة، رفع يده الشريفة وقال: أيها الناس إني مسموم. وهذا أثر السم في راحة كفه. فبقي الإمام سلام الله عليه في تلك الحجرة يوم بليلة، بعدما قضى نحبه خلوه يوم وليلة هناك. من بعد ذلك أخرجوه من الحجرة، جاءوا به إلى مركز الشرطة، خلوه أمام مركز الشرطة. فما من شخص مراجع إلا ويشهد، وما من شخص مار إلا ويشهد. يوم بليلة خلوا الإمام هناك عند مقصد الشرطة، مركز الشرطة. ومن بعد ذلك نقل الإمام سلام الله عليه إلى أين؟ إلى الجسر ببغداد، إلى جسر بغداد، خلوه على جسر رصافة. بقي الإمام تلك الليلة وإلى منتصف ذلك النهار. أيضا ما من شخص يمر، ما من شخص يروح ويجيء إلا ويشهدون بأن الإمام موسى بن جعفر قد مات حتف أنفه، لم يضيق عليه، لم يتقدم إليه أحد بمكروه بسوء،
والعالم هم تشهد على كل. فعندما استتب وتتم الامر للسندي بن شاهك للرشيد عليه اللعنة، واذا بالسندي طغى وتجبر وتكبر، وشاف رجالات الشيعة قد خمدت اصواتهم ولم ير منهم اي نشاط واي قوة، عند ذاك تجبر وتكبر واستولى فطغى فقال: ايها الناس من اراد، نادى على الامام بنداء ما يتمكن احد ان ينطق به، ان يتفوه به. لكن تعرف على ان هذا ما الذي يتكلم من كلام سليمان عليه ما يستحق من الرحمن، هذا هم مجرم، هذا على حد قوله واخر من شكله، هذا هم مثل السندي ومثل هارون الرشيد. سليمان عم الرشيد كما بينت عنه صباحا بصورة تفصيلية ايضا. ذولا فرد اناس على كل حال شياطين مكارين خداعين دجالين، خدعوا العالم الاسلامي بهذه الكلمات المعسولة، والا هم خبيث مثل الرشيد عينا، حذو النعل بالنعل والقذة بالقذة، والا ما كان يعلم بموت الامام موسى بن جعفر، ما كان يعلم بسجن الامام موسى بن جعفر، ما كان يعلم بان الامام قد مات في السجن والعالم تأتي وتشهد. لجنة طبية احضروا للامام ما كان يعلم، جاءوا بالامام الى مركز الشرطة ما كان يعلم، جاءوا بالامام اباتوه على الجسر ببغداد ما كان يعلم، عند الصباح ما علم، لكن كله كذب وزور وبهتان وشعوذة ومكر وخداع. وإلى بالسندي تهجم على الإمام سلام الله عليه بتلك الكلمات اللاذعة القارصة، ونادى بذلك النداء الفظيع. فعند ذاك غضب الله جل وعلا وسخط على السندي، فألقاه من على ظهر فرسه إلى الشط إلى الماء، فأغرقه الله وأهلكه بالماء. ولا يشفي الغليل هذا، وليس هذا بجزاء بالنسبة إلى ذلك المجرم الفوضوي، وهو السندي ابن شاهك عليه اللعنة وسوء العذاب. هذا مو جزاء، وإنما جزاء عند الباري جل وعلا. فحدثت الضوضاء والغوغاء والصياح ما بين الأمة. يحيى ابن خالد كان الجيش بقيادته آنذاك لأجل المحافظة على الأمن، بينما هذا كذلك وإذا بالجيش قد انكسر عندما سقط السندي ابن شاهك في الشط وهلك في تلك الساعة. فاضطرب الجيش تمام الاضطراب، والأهليين كذلك اضطربوا تمام الاضطراب، وكادت الفتنة أن تقع. شوف الشيطنة، شوف المخدر وهو سليمان، كأنما ما كان يعلم بهذه الأمور التي حدثت من أولها إلى آخرها. قال: ما هذا الضوضاء، ما هذا الصياح، ما هذه الغوغاء؟ قالوا له: هذا نعش ابن عمك موسى بن جعفر. قال: هذا نعش موسى بن جعفر على الجسر، يا غلمان انزلوا إليهم وخذوا الجنازة من أيديهم، وإن مانعوكم فاضربوهم ومزقوا وفرقوا سوادهم. فعند ذلك جاء أولاد سليمان غلمان سليمان وبعض الجماعات، بعض رجالات الشيعة استغلوا الموقف أيضا فرصة، ضموا أصواتهم إلى أصوات أولاد سليمان وغلمانه، فأخذوا نعش الإمام سلام الله عليه. وسليمان نزل حافي القدمين مكشوف الرأس حاسرا عن ذراعه، يبكي ويعول ويلطم وينادي: وابن عماه وموسى بن جعفر. وجاء بكفن قد كتب عليه القرآن كله لأجل تكفين الإمام سلام الله عليه، وأمر المنادي بأن ينادي: من أراد أن يرى الطيب وابن الطيب والطاهر وابن الطاهر فليحضر نعش موسى بن جعفر سلام الله عليه. الغرض على كل حال، وإن كانت بادرة حسنة هم لا بأس بها، وإن لم تكن لله جل وعلا، لكن مع ذلك بادرة حسنة، خطوة حسنة تقدم بها، وإن لم تكن لله أصرح لك أيضا مرة ثانية. لكن مع هذا كله ما أمسى المساء عليه ذلك اليوم إلا وهو في قبره. وقد أشار إلى هذا بعض الشعراء الشعبيين: ولن من القصر مشرف سليمان أشباب الحوايج لا حلو بار، يقلها يوم الجنازة ما لا وعيان غريبة ولا ورا ناس يمشون، قالوا لغريبة لم بينين لا
بالمدينة على بعيدين بين عمك الكاظم قال الحير دندل واخذوا نعشة ولا تخافون جاب وغسل وحنط ولفه بحبلته وشالته بوته على كتفه مشى مكشوف راسه حافي خلفه كثارة الشيعهم والناس يبكون ولا واحد حضر الحسين ذاك اليوم. اتوجه وانت بالقرب من ابي عبد الله. ولا واحد حضر الحسين ذاك اليوم يخلص جيفته من سايح خالد القوم يواريها ويخلص زينب وشلثو وصريحا على جاية الموت بلايا شد لايا يا حيني ولا يا مد ردا غسلوه بدمي طعني ومايا كفنوا يا غير بايا غير ثرى يا رسول الله لو عايمتهم وهم ما بين قتل وسبا. إلهنا تقبل أعمال